هاي انا نورة مهتمة اتعرف على البلاد، والنهارده هنروح للسعودية. النهارده احنا هنسافر سوا للسعودية، تحديدا في مدينة أبها اللي موجودة في جنوب غرب المملكة العربية السعودية، تحديدا فوق جبل الحجاز. لما تشوف الصور والفيديوهات دي ممكن تقلق وتقول دي علامة من علامات يوم الساعة. اهدى ومفيش اي حاجة من دي اجمل مدن السعودية، وهي مدينة أبها او سيدة الضباب. اسمها ليه هيبة صح؟ بس لايق على جمالها اللي هنتعرف عليه واحدة واحدة مع بعض في الفيديو. مدينة أبها مش بتعتبر المقر الإداري وعاصمة عسير بس، دي بتعتبر من أهم المصايف في السعودية كلها. زي ما قلنا في الشورت أو التيك توك إن هي بترتفع عن سطح البحر ب 2200 كيلومتر مربع، وبتحوطها الجبال من أغلب الجهات، عشان كده دايما بيشبهوها بالحوض. أبها موجودة من 800 سنة قبل الميلاد. طيب كانت ايه زمان؟ في الحقيقة المدينة موجودة من وقت ما كانت مملكة سبأ موجودة، وكانت اسمها إيفا، وكانت بتعتبر مركز تجاري مهم جدا، وكانت ابن الملكة بلقيس بتحمل الهدايا إلى الملك سليمان منها. طيب ايه هي أهمية المدينة دي؟ الطبيعة الجبارة اللي فيها يا جماعة، دي من أحلى مدن السعودية، زائد إن ليها تاريخ عريق جدا. ثانيا بقى صلة المدينة دي بالتاريخ بتظهر الأبنية القديمة والقلاع اللي موجودة فيها، واللي هقول لكم عن أبرز معالمها كمان شوية. ثالثا بقى ان المدينه دي اتعمل فيها مشروع من احلى واهم المشاريع من وجهه نظري، يعني اللي اتعملت مؤخرا، اقول لكم عليه برضو كمان شويه. قبل ما اخدك لاهميه المدينه وافرجك على جمالها، تعال اعرفك الاول على مين هم سكان المدينه. كان بيسكنها قبيله عسير، ودي من اهم القبائل في السعوديه، انما حاليا بيسكنها عدد من السعوديين والغير سعوديين. ايه اكتر حاجه بقى مميزه فيها؟ الحقيقه ان في حاجات كتير جدا مميزه في مدينه ابها. اولها المناخ بتاعها، طبعا انه بيعتبر بارد بالنسبه للسعوديه، لانه في الربيع مش بيوقف امطار، تقريبا بيمطر بشكل يومي بشكل اسبوعي في الصيف، وفي الشتاء ساعات بيوصل لصفر ونيجاتيف 1. غير ان السلوك بتنزل في مساحات كبيره جدا من المدينه، فهي بالنسبه لي بصراحه مميزه جدا ان انا اعيش فيها. انتوا ايه رايكم؟ تحبوا انتوا كمان تعيشوا فيها؟ تاني حاجه بالنسبه لي مميزه فيها هو مشروع التشجير. المشروع ده السعوديه زرعت 25,000 شجره من شجر الجاكراندا. المدينه لقطعه من اوروبا حرفيا. لماخدك لامتع المناظر الطبيعيه اللي ممكن تشوفها في السعوديه، انا اكلمك الاول شويه عن الاماكن العريقه اللي فيها. واول مكان هنتكلم عنه هو منتزه الحبله او قريه الحبله، وايوه هي اسمها الحبله. القرية دي بتقع على منحدر من جبال السراوات، أتمنى أكون بنطقها صح. لك أن تتخيل بقى جمال المنظر هناك، لأن ده بيخليها وكأنها متعلقة. وهي اتسمت بالحبلة إن كانت وسيلة الانتقال منها وليها عن طريق الحبال. تعتبر قرية تراثية وأثرية من أهم وجهات السياحة في أبها. وسر شهرة القرية دي هو جمال بيوتها، إن أبوابها خشبية وعتيقة، غير بقى إن المقاهي والمطاعم منتشرة على الطرقات بتاعة القرية، غير الرحلة الجميلة اللي بتميزها وهي رحلة الوصول ليها. ومتقلقوش من موضوع الحبال ده، لان دلوقتي تقدر تستمتع بالرحله عن طريق التلفريك. المكان التاني اللي معانا هو قلعه شمسان، اتبنت على يد العثمانيين على جبل شمسان بغرض حمايه المدينه. بيبلغ ارتفاعها حوالي 2300 متر فوق سطح البحر. هي من اهم واقدم معالم ابها التاريخيه. وثالث مكان هو قصر شده او القصر الابيض، واحيانا بيتسمى بقصر ابو ملح، وده برضو من اهم المعالم اللي موجوده في مدينه ابها. القصر ده اتبنى سنه 1927 من الملك عبد العزيز، لانه كان قديما بيعتبر مقرا للاداره. بس دلوقتي القصر ده بيحتوي على متحف جميل جدا ومهم جدا للمدينه، انه فيه مخطوطات وصور للمدينه زمان، والادوات المنزليه اللي كان سكان المدينه بيستخدموها. اخيرا ما نتكلم عن المنتزهات الجميله اللي فيها، واخدك للرحله اللي وعدتك بيها. تعال اعرفك على احلى واهم معلم هناك، وهو سد ابها. سنه 1974 افتتح سد ابها. أهميته إنه بيوفر مياه الشرب وبيحجز مياه الأمطار والسيول عن المدينة والوادي. هو بيعتبر من أحلى الأماكن السياحية بسبب البحيرة اللي كونها السد، شبه بحيرة ناصر كده عندنا في أسوان. البحيرة بقى دي بيطل عليها إطلالات روعة جدا. وأخيرا الفقرة والرحلة المنتظرة، تعالى بقى أحكي لك عن المنتزهات. وأول منتزه هنتكلم عنه طبعا هو منتزه السودة. ده فيه جبل السودة، أعلى قمة جبلية في السعودية كلها وفي شبه الجزيرة العربية كلها. ارتفاعه بيوصل 3000 متر عن سطح البحر. وفي قرية السودة كمان، وده موجود شمال غرب مدينة أبها. ده بيعتبر أجمل منتزهات في المملكة العربية السعودية كلها. تاني منتزه عندنا هو منتزه الجبل الأخضر، وده أعلى قمة في المدينة، منه تقدر تشوف المدينة كلها. وطبعا في هناك مقاهي وكافيهات وتقدر تستمتع بالتلفريك. ولو انت بقى من محبين المدينة ومالكش قوي في الطبيعة، ففي مدينة أبها الجديدة اللي موجودة في غرب مدينة أبها، وفيها بقى فنادق ومدن سكنية ومدينة ألعاب. كده نكون وصلنا لآخر فقرة في الفيديو، وهي ازاي اسافر للسعوديه بقى. السعوديه لحسن الحظ ان التاشيره بتاعتها بتحصل عليها من خلال موقع الانترنت. بتختار بلدك وبتتبع الخطوات، وانا هسيب لك اللينك في الديسكريبشن. ولو انت معاك شنجن تقدر تحصل على تاشيره متعدده للسعوديه، ليك اقامه 90 يوم في السعوديه لمده سنه. واخيرا
احنا كده وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت والبلاد اللي فاتت وتعرف قصصها، وما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في التعليقات وتقولوا لي انتوا متابعيني من انهي بلد. يلا باي باي.